مؤسسة ليالي عروس الخليج للتميز والإبداع. يغلى البشر جعل العوافي تزيد، سلامتك واخر اوجاعك ويا ليتها. الحمد لله جعلك في حياتك سعيد، احلى بشارة بعافيتك تلقيتها. طهور يا ابو مازن ويا جعل عمرك مديد، يا عزوتي يا سند روحي تعديتها. لا بس يا الطيب اللي في الوازن شديد، اشهد فعول الرجال اللي تحليتها. تنفيذ كل الشيلات بلا أسماء حسب طلبك، كتابة قصائد وألحان جديدة حسب الطلب، سحب الموسيقى بطريقة حديثة ومتناسقة. للحجز والاستفسار الاتصال من داخل المملكة على الرقم. الحمد لله يوم سلامك لنا يا العظيم، بشارة بشوفتك روحي وحييتها. عسى التعب ما يمرك والمصايب بعيد، وعسى الليالي مثل ما انت تمنيتها. سلامتك واخر اوجاعك. هل تبحثين عن التميز في آلة زفافك؟ هل تبحثين أن تكون زفتك كما تتمنين أن تكون؟ فقط مع مؤسسة ليالي عروس الخليج. يا فرحة مازن ونوره وسره بشوفتك، متعافي وصحتك في خير لقيتها. من أم مازن تهدي لك جزيل القصيد، واحلى المعاني على شوفتك غنيتها. داخل المملكة على الرقم 055 33 92 155، من خارج المملكة 009 66 55 33 92. أبو مازن يا صويب الراي وفعلا رشيد، بك نفتخر والمراجل تعتلي صيتها. والله يخليك يا الغالي وفالك سعيد، عسى السعادة بقلبك عامر بيتها. مؤسسة ليالي عروس الخليج سلامتك وشيلتك هي الأجمل. نصير لك زفتك وشيلتك بكلمات متناسقة، تنفيذ كل الشيلات بأسماء حسب طلبك، كتابة قصائد وألحان جديدة حسب الطلب، سحب الموسيقى بطريقة حديثة ومتناسقة.